مرحبا لاله، واش مبروكه علينا عليكم جلستنا ان شاء الله. اللهم امين يا رب. سعيدة من مدينة خنيفرة. سعيدة من مدينة خنيفرة. اهلا وسهلا بالناس ديال خنيفرة. ربي يخليك، بارك الله فيك. بغيت نسول الدكتور عافاك. تفضل سعيدة، مرحبا بك. عندي واحد المشكلة ديال الكحبة، ندير لا طول ما تتقطعش مني وتتجمع داك الشيء اللي دار الدكتور كله والو. دابا حاليا تنستعمل داك اللقاح، حبوب اللقاح مع غذاء الملكي ولا ولكن انا لما كندير داك الشيء تجي تزالي. نسولك اختي، هاد الكحبه اللي عندك هاد الساعه خاويه ولا عامره؟ لا، مرات تكون عندي عامره في الفترات فاش تنكون تناكل ولا تنكون نمشي نبقى نسياق ولا شي حاجه تبدا تخوي لي داك الفراغ ديال داك الشيء ديال سميتو عامره. ولكن في الليل غير تنحط راسها الاستاذه تتقد فيا مزيان وتتخليني نعس كاع، تنكون ناسه بالحق. واخا اختي، جازاك بخير. البيت اللي عندك ما فيهش زربيه، ما فيهش موكات؟ لا فيه الزرابيه، فيه الموكات، فيه هذاك. خاصك تحاولي اول حاجه تحيدي الغبره اللي كاينه في البيت. دونك هي باش ما تعطيكش فاكتور ديكلونشون يمكن باش تعطي دابا الاغلبيه ديال الناس، انا خوك تنخلي الشراجم ديالي محلولين دائما، ما عنديش مشكل. دابا الاغلبيه ديال الناس تيسدوا الشراجم وتتكون الغبره وكل شيء، وهاد الغبره تقدر دير لها الفاكتور ديكلونشون تبقى السعله خدامه. هذه واحد. جوج، نمشيو للسعله اللي عامره. شنو هو الدواء ديالها؟